الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج. وسيكون معنا بعد قليل بمشيئة الله تعالى سماحة مفتي عام المملكة الشيخ عبد العزيز آل الشيخ في مداخلة صوتية. واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية، جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية، أبها الدعوية. وبعد إخوتي، إن هذه المخيمات الصيفية لها أثر الفعال في احتواء شبابنا وتوجيههم ونصحهم وتعليمهم واستغلال أوقاتهم فيما يعود بخير في عاجل وآجله. ولا شك أن هذه المخيمات عندما يتولى الإشراف عليها ذو علم وتقى وصلاح وإخلاص، نرجو إن شاء الله أن يكون أثر فعال في نفوس شبابنا، تستقيم أخلاقهم، تزكو نفوسهم، يتلقى التوجيه الإسلامي والتربية الصالحة والقدوة الحسنة. فوصيتي للقائمين على هذه المخيمات بتقوى الله والجد والحرص على ما يجمع الكلمة ويوحد الصف ويوصل كلمة الحق إلى نفوس الشباب من ذكور وإناث. إن اعتناء هذه المراكز بأبنائنا وبناتنا والحرص على التوجيه والإرشاد وقضاء هذه الإجازة في هذه المخيمات صباحا ومساء، فأرجو إن شاء الله أن يكون أثر طيب ونفع عام. فأوصيكم بتقوى الله والحرص على المحافظة على أخلاق أبنائنا وسلوكهم وسيرتهم النبيلة، وأن توجهوهم التوجيه الطيب الذي ينالون به الخير والصلاح. وأوصي أبناء المشاركين في المخيمات أن يحمدوا الله على هذه النعمة، وأن يلزموا هذه المخيمات ويستغلوا أوقاتهم بقراءة وحفظ كتاب الله ومسابقات نافعة تعود عليهم بالخير وتوسع مداركهم وتقوي معلوماتهم. فيا إخواني، الله في أبنائنا وبناتنا، فهم أمانة في أعناقنا، كأن نوجههم ونربيهم التربية الصالحة النافعة. أسأل الله لهذه المراكز التوفيق والسداد والعون على كل خير، وأن تؤدي إن شاء الله ما يؤمل منها على أحسن حال. وصلى الله وسلم على محمد. الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي، واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي، واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم